Glitter لتفتيح لون البشرة وتخفيف التصبغات؟ لا، هاد مو glitter. Stone brightening كبسولة امبول من Skin 1004. أنا كانت مشكلتي تصبغات ولون مو موحد وبهتان، بس هذا السيروم ساعدني على توحيد لون البشرة وتخفيف مظهر ال dark spots عندي. وفي كمان Made White يلي بيساعد يخفف إنتاج الميلانين، يعني بيعالج التصبغات مع الوقت. هلا في اثناء معالجتك لل dark spots يلي عندك لازم تكوني كمان عم تحمي بشرتك من التصبغات الجديدة، وهون بيجي دور Tone brightening sunscreen اللي بيعطي تفتيح و glow فوري وبيحمي البشرة من الشمس، يعني بيمنع ظهور تصبغات جديدة. وهيك بيكون عندك سيروم عم يعالج ال dark spots عندك، و sunscreen عم يحميكي من التصبغات الجديدة. والوقاية خير من ألف علاج. شوفوا ال glow يا بنات. وهلأ صار فيك تقولي bye bye للفلتر.